بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا على خير وبخير أخواتي. بونجور ميدام، بونجور ميسيو، جيسبر كو فوز الي بيان. اليوم إن شاء الله غادي نستنفوا الدروس ديالنا، وقبل ما نبدا كنقول لجميع المشتركين مرحبا بكم، وما تنساوش لي لايك اي لي جيم، دعموني الله يجزيكم بالخير. وان شاء الله نتمنى هاد العشان تستافدوا منها وتاخذوا منها ولو بعض المعلومات اللي تفيدكم ان شاء الله في عالم الخياطه وفي الصالون. بون على بركة الله، اليوم ان شاء الله on va faire le cours ديال لو بيتي كوتي. alors le petit côté كيجي بحال اون ديكو برانسيس، مي سي با اون ديكو برانسيس، كيجي تري جولي، كيجي بحال في لي فيستايور وتقدروا ديروا حتى في جلاب. ان شاء الله غادي نفصل معكم واحد الجلابه شوفوا كي كنفصلوها باذن الله، كتجي تري جولي وصافي تري موديرن. وفي الجناب ما كاين با دو كوتور في الجناب، داكوغ. هاد هو هاد الخاصيه ديال هاد الجلابه هادي، كتجي تري جولي. بون انا جو في كومونسي ان شاء الله، شوفوا معايا، مي سي با تري ديفيسيل، لي فاسيل، غير تبعوا معايا خطوه بخطوه تفهموا ان شاء الله الرحمن الرحيم الدرس. اللي كان شي حاجه ما فهمتيوهاش خليوها لي في التعليقات، انا جو فو غي اكسبليك باذن الله. بون اون فا كومونسي. alors شوفوا معايا، جو كومونس. alors شوفوا معايا، غادي ناخذ مثلا، ناخذ اون تاي. بون ناخذ اون تاي، نجيبو لا مونطر. دابا غناخدو مثلا السيده جزعنا كنجبرنا عندنا طور دو بواترين في المثال جبنا 95، داكوغ. الصدر في المثال طور دو تاي جبرنا 87، اي طور دو غرونداج جبرنا 109. هذا سي ان اكزومبل. دونك الصدر 95، الحزام 87 ولي هونش جبرنا 109. وكناخدو بطبيعه الحال لا لونغور طايدو. انا كنت فسرتها لكم في الدروس السابقه، غادي تفتشوا. ملي كنجي نشوف انا هاد السيده هادي ميزور عندها فينا باز خصني نخدم لها، كناخد الطابلو دو ميزور ديالي اللي كندير لكم هادي شحال رجلي بوستي في واحد الدرس قبل هذا. عندي لا قلنا 5 شحال في الصدر 95، كنمشي ل 95 ديالي. الوغ طور دو بواترين 95 هي هادي، جات هنا جات لا تاي 44. كنمشي لو طور دو تاي 87، طور دو تاي هو هذا 87، جات لا تاي 48. وكنمشي للكروندونج 106 قلنا جات في لا تاي ما بين 44 و 46. هما الطور دو كروندونج اللي كتشوفوا 106 جات اونت 44 et 46. دونك شنو علاش كنعتمدو في البلدي؟ شنو قلنا؟ كنعتمدو على لو طور دو تاي، لو طور دو كروندونج، كنعتمدو على الصدر وعلى لي هونش. اذا بصفه عامه نقدو هاد السيده ناخدو لا باز ديال 44. الوغ بالنسبه لي باز انا عطيتكم واحد الدروس فايته كيفاش تخرجوا درت لا باز 38 وكيفاش تخرجوا زوطخ باز، داكوغ، مع هاد الطابلو دو ميزور راه حطيتو في الدروس السابقه. دونك على بركه الله اش كناخد انا؟ كناخد لا باز ديالي هي هادي. هنا سي با لا بين دو فير لو لا ديكو بلا ما نديرو لي بانس، حيت هاد لا ديكو بيتي كوتي ما نحتاجوش لي بانس. دونك هذا سي لو دوفون، هذا لو دوفون نقولو ديال لا تاي 44 هو هذا. الوغ سمحولي، هذا سي لو دو كي اون روج، هذا سي لو دو ديال لا تاي 44. غادي نبداو بلو دوفون، داكوغ. لو دوفون شنو كنمشيو كنديرو؟ كناخدو لي ميزور ديال السيده، غنكتبهم انا هنا، غنكتبهم. عندي الصدر 95، اش كنديرو؟ كنديرو 95 زائد 12 بحال اش كنديرو ديما، كتعطينا 107. 107 كنقسم على 4 باش كيعطيني ربع. هادي 12 كنزيدوها على الدوره كامله ديال الصدر. 107 كتجينا 2 فوا 4 8 9 10 6 فوا 4 24 6 فوا 4 24 قول 75. هذا نديرو هنا مثلا، نقدروا نديرو هنا 27 غنديروها الصدر، داكوغ. دونك الصدر غندير فيه 27 في 4، 27 في 4. غادي نمشي لا طاي ديالي، لا طاي
نكتب لا طاي عندي 87. شوفوا معايا كنزيدو 14 كتجيني 101. نقدروا نديرو مثلا قسمناها على 4 غتجينا 25. نديرو 25 في الحزام. غنمشيو لي غونش عندنا 109 نزيدوها واحد 12 سنتيم نقسموها على 4 هادي تقريبا نقدروا نوصلوا حتى 30 ونص. نقدروا نديرو هنا 31. دونك شنو عندنا 27 الصدر هادي 25 في الحزام 31 في لي هونش. دونك هاد لي ميزور هادو خصنا نحطهم في لاباز ديالي. اذا على بركه الله شنو كنديرو؟ اول حاجه اللي كنقول لكم هادي شحال كنمشيو لهاد لوكوان هذا ديال الكسف ديالنا كنطلعو بسنتيم وكنرسمو هنا خط باش كندير الكسف ديالي. انا غادي ندير هكذا فوالا جو بوس الكسف. هذا الكسف راه بالنسبه للكسف نقولوا هنا كندخلوا بسنتيم بحال اللي كنديروا ديما. نقدو هنا كناخذوا العبار من هنا نقولوا سيدي عندها 12 سنتيم نقولوا في الكسف غنحطوا 12 سنتيم ديالنا. داكوغ الوغ بالنسبه 12 سنتيم انا درت هنا اون بيتيت ايشيل. كل 2 سنتيم كيمثلوا كل سنتيم هو 2 سنتيم باش يجيني عبار صغير باش يبان لكم. دونك هي 6 اكزاكتومون صا. دونك 6 سنتيم هي 12 سنتيم عندي انا. داكوغ هادي بالنسبه للكسف. كنمشي بلاصه ديال لا بواترين ديالي عندي 27. غادي لقيت 27 دونك 27 جو ديفيز بار 2 13 غنديرو هنا. هذا هو هنا غادي ندير نمشي هكذا باش يبان لكم مزيان. هنا ندير 27 ديالي ديال الصدر وكنهبط من هنا من هاد لو كوتي ها لو بوين ديالي من لو ميليو دوفون لهنا 27. غادي نزل نقولو واحد 2 ونص ديسون بار 2 et demi. داكوغ كنمشي للحزام ديالي لا لونغور طايدو ديال هاد السيده عندها نقولو غير 38. انا في لاباز عندي في لاباز 44 لا باز لونغور طايدو عندي 44 43. السيده عندها نقولو غير 41. دونك غادي نطلع بلا طاي ديالي بواحد 2 سنتيم باش نرجع لا طاي ديال السيده. داكوغ لا لونغور طاي دو ديالها عندها 44 في الطابو دي ميزور عندنا طاي 44 عندنا 43. السيده عندها غير 41 نطلعو ب2 سنتيم. نقدر نطلع بواحد ونص. بون انا نطلع ب2 سنتيم هنا هي هادي باش كنرجع لا فغي طاي ديال السيده. انا نقدر نمسح فوالا هي هادي. دونك هنا سي لا نوفيل طاي ديال السيده عندها 25. غادي ندير 25 غنقيد 25 هنا 11 فوالا جو مارك هنا 25 في لا طاي ديالي. كنمشي من هاد لا نوفيل طاي كنهبط 22 في لوتور دي هونش باش كندير لا نوفيل لين دي هونش ديالي. هنا لا نوفيل لين دي هونش هي هادي. هادشي حنا درناه سا سي لي لارجيسمون اللي كنا درنا في الدروس السابقه. هنا غير دو زعما حتى حاجه جديده لحد الان. بون انا غادي نتراسي هنا سمحوا لي نتراسي مزيان باش يبان لكم. سا سي لا لين دو هونش نتقطع الكاميرا كنتراسي. بون الوغ لا نوفيل لين دو هونش عندي شحال 31 هي هادي غتجيني هنا. غادي ندير 31 ديالي ونحط لو بوين ديالي. دونك شنو عندنا شوفوا معايا عندنا هنا باش يبان لكم هنا عندنا 27
الصدر 25 في العتاي و31 في العوج. دابا اش غادي ندير؟ غادي نلاقي لي كوتي ديالي. لي كوتي ديالي هما هادو، نلاقيهم نتوما كتشوفوا معايا هكذا، ونمشي نلاقي عاوتاني لاطاي لي هونش وبريسي كناكل بالمسطره. داكوغ، هما هادو. وغادي ندير دابا لو مونشور ديالي، تقويره ديال الكم. غنمشي من هنا كنحسب لاكاغور بطبيعه الحال وكندوز على لاكاغور. نقولوا هنا غادي نديرو 18 دمي في لاكاغور، وغادي نمشي كنحط لو مونشور ديالي. كنقادها مزيان. فوالا، ها نتوما دونك هنا مثلا كون نديرو جلابه كنهبطو هنا التقويره ديال العنق، كنهبطو ب3 سنتيم وكندير لا نوفيل اونكولور ديالي هي هادي. داكوغ، هي هادي. دونك سكيو اون بلو هو ليلارجيسمون ديالي، التوسعه. تقويره هنا عندي الكساج، هنا عندي لو مونشور ديالي، هنا على لين دو كوتي، هنا ما بين الصدر والحزام وما بين الحزام والعنش. هانتوما جيسبر تكون باينه لكم مزيان. دونك هذا ليلارجيسمون العادي. دابا باش ندير لو بيتي كوتي كاسكو جو في؟ كنمشي لهاد البلاصه ديال لو مونشور، اون برينسيپ كنطلع بواحد 11 سنتيم. داكوغ، 11 حتى 12 سنتيم. غادي نحسب 11 سنتيم ديالي، نحسبها هتجي هنا تقريبا. داكوغ، هكذا كنحسب هنا 11 سنتيم. من هنا كنطلع هكذا حتى كنوصل 11. داكوغ، ومن بعد كندير لو بيتي كوتي ديالي هكذا، واحد هنا شويه بحال تخويصه شويه ماشي بزاف هكذا، وكنهبط دغوات. ملي كنوصل هاد لا لين هادي ديال الصدر كنهبط دغوات هكذا بهاد الطريقه. كنهبط دغوات حتى لتحت لي هونش. انا نصوبها لكم معايا كتشوفوا معايا. كنهبط فوالا، كنهبط هكذا دغوات. شوفوا معايا، هي هادي طلعت هنا ب 11 سنتيم. كندير واحد لو بيتي كوتي هكذا وكنهبط به دو فاصون دغوات. دابا انا ما كنديرش باش يبان لكم نتوما الدرس مزيان. دو فاصون دغوات كنهبط به هكذا. داكوغ، هي هذا هو هذا كتشوفوا هنا. كنهبط به بقاده حتى لي هونش. نبدا اش كندير؟ كنعبر شحال عندي من هنا من لاطاي، شحال عندي من هنا لهنا. كنعبرها هنا في المثال. هادي جبرت هنا نقولوا 16 سنتيم. نقدروا نجبروا اكثر نجبروا اكثر. هنا جبرت 16 سنتيم. هنا دونك عندي 25. غنديروا 25 موان 16 غتبقى لنا شحال؟ غتبقى لنا 9. هنا عندي 9 سنتيم. داكوغ، وهنا عندي هنا 16 غتبقى لي 7 دمي بلوتو كثر باردون. غتبقى لي 14. نقولوا 14 غتبقى لي 14 سنتيم. 14 دمي. نقولوا هنا 16 دمي، هنا 14 دمي. داكوغ، دونك هنا 14 ونص، هنا 16 ونص. 14 ونص 16 ونص تعطيني هي ديك 31. داكوغ، هنا 14 ونص، هنا 16 ونص. نقدو هاد 16 نقدروا نخليوها غير 18. نقدو هاد لو بيتي كوتي ندخلو به شي شويه. اللي بغينا نديرو ان بيتي كوتي كون صغير ماشي مشكل. داكوغ، دونك هذا هو لو بيتي كوتي اللي رسمنا. وهادشي اللي درنا في القدام كنديرو لا ميم شوز في الظهر. بون انا نبعد لكم شويه الكاميرا باش تبان لكم. فوالا، جيسبر تكون باين لكم مزيان. البيتي كوتي هو هذا اللي كتشوفوه هنا. هابط هكذا دغوا دغوا دغوا. هذا هو لو بيتي كوتي. هذا وهذا وهذا وهذا. داكوغ، غادي نمشيو للظهر لا ميم شوز. كنديرو في الظهر. نقلب انا ورقه. كنديرو ليلارجيسمون ديالنا بحال قدام. كنطلع 1 سنتيم وكنلاقي باش ندير الكساف ديالي كوم توجور هادشي درناه في الدروس السابقه. كندخل ب 1 سنتيم، كندير 12 ديالي
ديال لي بوان ديال فوالا. هادي 12 عندي هنا. كنمشي الصدر ديالي عندي 27 هانتوما، كندير 27 لو ميليو دو 27 هادشي هي النص. فوالا كندير 27 ديالي هنا 27 كنحسبها لو ميليو دو. فما وصلت 27 كنحط لو بوان ديالي كنهبط بجوج ونص، كنمشي لاطاي ديالي كنطلعو قلنا ب 2 سنتيم باش نشوف لاطاي ديال السيده. داكوغ كنحط لاطاي ديالي اوني دغوات هنا. هادي لا نوفيل تاي، نوفيل تاي عندي فيها 25 كندير 25 كنحط 25 لاطاي ديالي جديده. كنمشي لارونش ديالي جداد كنهبط من نوفيل تاي ب 22 سي لا هوتور دي هونش. من هنا كنهبط ب 22 هنا. هادي لا لين دو هونش ديالي جديده عندي فيها 31 كندير 31. داكوغ هنا 31 كنلاقي قلنا الجناب. هاد البلاصه اللي هبطنا بالجونس كنلاقيها مع لاطاي، وكنلاقي لاطاي مع لي هونش هكذا، لاطاي مع لي هونش. داكوغ هكذا اوني دغوات بيان سور. بون انا بحيث غير باش يبان لكم شنو كندير نورمالمون شي في فو لو فيغ بلا ريغل. هنا باش يبان لكم كيفاش كنديرو. كنمشي للمونشور ديالي كنشوف شحال عندي في لا كارور كنزيد عليها 0.5 كنحط لو بوين دو كارور ديالي وكنلاقي كندوز من لا كارور وكنمشي لهاد 2 اللي هبطت منها باش كندير لامونشور جديده ديالي. لا ميم شوز شحال ما طلعت هنا لو دوفون كنطلع هنا بلو دو نديرو 11 سنتيم وكنهبط جو في هنا ان بوتي بحال واحد شويه هنا تقويره صغيره وكنهبط اون لين دغوات حتى لتحت. داكوغ كنهبط نتوما كتشوفوا هي هادي. دونك هذا هو لو بوتي كوتي ديالي. لا باش يبان لكم انا غادي ندير بالمسطره باش ما يجيش هكذا. ندير بالمسطره دونك لو بوتي كوتي ديالي هو هذا.